السلام عليكم. دونك هذا فيديو تالي تتم الفيديو ديال تي دي 3 اكسس بار 1. دونك هذه البارتي الثانيه ديالو. دونك غنكملوا على نفس ليكزارسيس اللي كنا خدمنا فيه بديناه اللي هو هذا نفس لابليكاسيون. دونك درنا لي روكيت ديالنا. دونك وصلنا لابارتي الكاتريام كيسيون هي ديال لي فورمولير. دونك اول حاجه قال لك كريي لي فورمولير سويفون. الاولى فورمولير سيزي سيرفيس، يعني اللي عندها علاقه مع السيرفيس، وحده فورمولير ديال بياس، وحده الكوموند. واخا دونك غنشركو هادو ثلاثه غنشوفوهم عاد نرجعو. دونك هذه هي الروكيت ديالنا من قبل ساليناها. وي دابا غنرجعو نكريو فورمولير ياك. دونك كرياسيون دو فورمولير ياك. سمحوا لي واخا. دونك انا فورمولير ديال من بغيت نصايب في الاول نصايبو ديال لاطابل بياس، تنبرك اون سول فوا لاطابل بياس، تنجي لكريي وتندير فورمولير باش يفهم بان هذا الفورمولير اللي بغيت ندير ديال لاطابل بياس. واخا ها هي هادي نحيدها ما غادي ندير بها. واخا مزيان. دونك هادو هما لي شون اللي عندي في لاطابل بياس باش نباركوري كيما قلنا تندوز هكا. ها هي ونرجع مع راسي. واخا دونك نسد. وي مزيان. هادي بياس سير ندوزو الفورمولير الثانيه ديال هاد لاطابل. ميم برانسيپ نكليكي اون سول فوا ونجي لكريي ونجي كرياسيون دو فورمولير. هاي هو عطا ليا نحيد عليا هادي مبغيتش ندير هادي صافي سد نفس البرانسيپ عاوتاني. وي دونك شتي بقى ليا الفورمولير الاخرى هي ديال كوموند. دونك كرياسيون دو فورمولير صافي هادوما لي كوموند اللي عندي كلشي اللي عندي صافي بقى ليا غنسد نقول لي سميها نقول ليه وي اوكي. دونك انا ساليت هاد لي كيسيون شي الفورمولير ما كاين ما سهل. دابا عاد نبداو ندخلو في لي ديتاي شويه في الفورمولير. انا نكري لي بوطون ديالي. دونك دابا هادو هما ثلاثه دوزناهم. دابا قال لك ان منو جينيرال، يعني غنكري واحد الفورم ولكن هاد المره ماشي انطلاقا من شيطاب، غنكريها خاويه وعاد ندير فيها المنيو ديالي. يعني غندير فيها البوطون الاولى مين تكليك عليها فين ديني، مين كليكيها فين ديني، مين كليكيها فين ديني. هادشي اللي بغاو هنا. غنكري واحد المنيو جينيرال اللي غيكون فيه العنوان جيستيون فابريكاسيون وفيه بزاف لي بوطون. في البوطون الاولى غتافيشي الفورمولير ديال سيزي ديال سيرفيس، يعني ديني السيرفيس. الثانيه شنو هادي اكزيكوت لي بارامتر بوغ اكزيكوتي باش اكزيكوتي لا بروميير روكيت. هذيك الروكيت اللي درنا في الاول هادي واخا باش اكزيكوتيها، يعني مين نبرك على البوطونه تاكزيكوتي هاد الفورمولير. هادي باش تامبريما لا طابل، يعني مين نبرك عليها امبريمي ديال لا طابل كوموند. وهادي بوغ كيتي الفورمولير. دونك اول حاجه غنكريو فورم جديده اللي هاد المره ما غتبازا على حتى شي فورمولير على حتى شي طاب. دونك غنكريو فورمولير جديده اللي غنسميو فورمولير فيرج ولا فورمولير كرياسيون دو فورمولير. واخا هاي فورمولير فيرج خاويه. واخا شنو بغاونا نعطيو العنوان. انا غنكوبيو ونكولي ونوريكم. غنكوبي غير الكتابه باش ما نعاودش نكتبها. دونك بغاوها تسمى جيستيون كونترول سي جيستيون فابريكاسيون. دونك اش غنجي لهنا غندير واحد زون تكست ولا نديرو لابيل ايتيكات. هاي ايتيكات. واخا هاد ليتيكات شنو غنحط فيها ندير كونترول في. هاي جيستيون فابريكاسيون صافي متفقين. دونك ليتيكات هي ديك العنوان وهاديك اللعيبه غير واحد ليتيكات تيكيتا مثلا برودوي تكون فيه ليتيكات ديالو واخا غير عنوان. دونك شحال بغاونا انساليو قالوا لنا 4 لي بوطون غندوي بوحده بوحده. البوطون الاولى فين غديني السيرفيس لا فورمولير سميتها سيرفيس. واخا دونك غنجي لهنا غنجي البوطون. ها هي بوطون ياك غنبرك عليها ونجي لهنا ونختار الديمونسيون ديالها قد هكا ونبرك. دونك اون فوا غيدير هكا غيعطيني واحد الطابلو باش يعاوني لاسيستون. دونك انا شنو بغيت ندير بغيتو يديني لواحد الفورمولير ياك ونديرو فين هي اوفغير. شنو بغيت انا بغيت نفتح واحد الفورمولير. دونك غنمشي اوبيراسيون سور فورمولير ونقول ليه اوفرير ان فورمولير ياك سويفون. غيعطيني الليسته ديال لي فورمولير اللي عندي ثلاثه عطاهم لي انا شنو اللي بغيت سيرفيس. دونك ندير ليه سويفون صافي. شفتو لي زونجيسترمون ما عليناش دابا هادشي واش بغيتيها تكون كتابه ولا ايكون ولا شي حاجه خليوها كتابه هكا سويفون صافي تيرميني. واخا مزيان. هادي هي البوطون الاولى نتيستيوها ونرجعو. دونك باش نتيستيها تنجي لهاد المود هذا ونبرك. تشوفوا غنبرك على اوفغير فورمولير. ها هو افتح لي هادي واخا مزيان. دونك البوطون الاولى مزيان. باش نرجع للمود ديالي د كرياسيون غنجي لهنا غنلقى مود كرياسيون ها هو نبرك عليه. واخا دابا شنو طلب مني البوطونه الثانيه قال لك فين هي. هاي البوطون الثانيه تيكزيكوتا ليا الروكيت. دونك الثانيه البوطون الثانيه تيكزيكوتا ليا الروكيت رقم 2. اصلا حنا مسمينها واقيلا ما عرفتش فين هي الروكيت رقم 2.
روكيت رقم جوج عندنا هي على من نديروها روكيت رقم جوج سيرفيس ايون كوموند بياس واخ ما عرفتش. المهم ناخدو حنا هادي لا ماشي هادي دونك كتكون هي هادي غالبا ما ليناش ناخدو حنا اي فورمولا اي روكيت نفترضو غناخدو هاد الروكيت هادي دونك سمحوا لي سمحوا لي واخا. دونك شنو بغيت هاد المره نفتح شنو بغينا نفتحو شنو قلت كاع دابا مش تعجين بغينا نفتحو واحد الروكيت انطلاقا من البوطون. دونك البوطون نفس القضيه هاد المره شنو بغيت واش نديبلاسي نخدم على لي زونجيسترمون اللي عندي لا واش غنخدم على نفس القضيه لي زونجيسترمون لا واش غنمشي نتصرف لي فورمولير لا واش نتصرف لي زيطا لا واش ندير لي زابليكاسيون لا. دونك بقات ديفير غنجي لديفير غنلقاها هي اكزيكوتي اون روكيت ندير هكا هنا روكيت بغيت قلنا واحد هكا شنو بغينا نعطيوها نخليو التكست هكا ونسمي اكزيكوت روكيت سويفون تيرميني واخا. نجيو نديرو الروكيت الثالثه. الروكيت الثالثه شنو باردون البوطون الثالثه بغاو تامبريمي ليا لا طابل كوموند. دونك نفس القضيه نجيبو عاوتاني بوطون ونديروه هنا اش غدير ليا ما غدير حتى وحده في هادو. دونك اوتوماتيكمون نجي لديفير نلقى امبريمي اون طابل ندير سويفون شنو لا طابل اللي بغيت كوموند هي هادي صافي نختار هاد اللعيبه هكا سويفون صافي تيرميني واخا. بقات هي الروكيت الاخرى هي كيتا ياك بور كيتي الفورمولير اون كور واخا باش نسد هاد الفورمولا اللي انا فيها. دونك بوطون شنو غنكيتا راه كاين فرق ردوا البال قالك نكيتي الفورمولير. دونك نجي الاوبيراسيون فورمولير ونلقى فين هي فيرمي فورمولير حيت كاين فيرمي فورمولير وكاينه فيرمي لابليكاسيون كيتا لابليكاسيون. لابليكاسيون هي اللي غيكونوا فيها ممكن يكونوا بزاف دي فورمولير يعني من نبرك على هذه غتفتح هنا نبرك على هذه تفتح هنا كامل تسمى ابليكاسيون. الا بركت على فيرمي لابليكاسيون غتسد كامله بينما هذه فيرمي غير الفورمولير يعني تسدي غير الفورمولير اللي انا فيها واخا. دونك حنا بغينا فورمولير دونك كندير اوبيراسيون سو فورمولير ونلقى فين هي كيتي فيرمي فورمولير سويفون ايماج سويفون صافي تيرميني. دابا نجي نيكزيكوتي هادشي كامل. دونك هادي جربناها اوفري فورمولير ها هي خدامه تتفتحها مزيان. نجي دابا لاكزيكوتي روكيت ها هي شي مبركت على البوطونات داني نيشان ليكزيكسيون ديال هاد الروكيت واخا مزيان. دابا نجيو لامبريمي طابل ها هو تيعطيك هنايا ديك لي زوبسيون دامبريسيون كي بغيتيها كذا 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 تبرك على اوكي واخا. وبقات ليا فيرمي فورمولير نبرك عليها ها هو قالك واش فوليفو فريمون كيتي فورمولير وي حيت ما كانتش اونجيستري هادي هي تونجيسترا صافي. دونك هكا دابا ولات هادي فورمولير ديالي واجده ها هي هادي هي المنيو. انت غنجي غنبرك على هادي مزيان نبرك على هادي تيديني الروكيت نبرك على هادي تعطيني زوبسيون باش نامبريمي وداك التخربيق وانا نختار ندير اوكي غيبديني باش يبقى غيامبريمي شا راه كنكتب كوموند راه ما عنديش اتاشي مع لامبريمون دابا ها بقينا هنا هي ديال واخا وفيرمي فورميلا راه وست مزيان. دونك هادشي اللي قالوا لنا هنا. دابا اجوتي دون لو منيو لي بوطون دو كوموند سويفون. دابا بغاونا نزيدو هاد لي بوطون هادو لو بوطون هي هادي هما اللي درنا غادي يعاودو يشرحو منا هاد اللي درناه هما تيحاولوا يشرحوا لنا شنو بغاو يديروا بهم زعما واخا. لو بوطون دو كوموند ريكيت 2 كي سور كليك اوفر لا فورم لا هادو شنو قالك لو بوطون دو كوموند سيزون دو كوموند كي سور كليك اوفر لا فورمول سيزون دو كوموند الي دامك مليناش هادو. دونك راه تقريبا الميم برانسيب صافي صافي. دونك هنا نتوما غتبقاو تلعبوا لي بوطون كيما بغيتو تبقاو تسرعوا الفورمولير من فورمولير لفورمولير. مثلا نعطيكم مثال نرجعوا لهادي ديالي هذا ديال واخا هادي شنو قلنا فين تدينا اكزيكوتي روكيت ماشي ما بغيتش هادي روكيت بلاتي تجي لهادي فين هي اوفري فورمولير ياك هي هادي. دونك اش غندير انا هنا غندير هادي مود كرياسيون ونجي لهنا نهبط هذا ياك ونزرع بوطونه هنا ونسميها فيرمي مثلا بوطونه هنا ونسميها فيرمي غاديه للفورمولير واخا فيرمي فورمولير سويفون غير باش يبان لكم الفرق شنو طاري تيرميني. نرجع دابا نسد عليا هادي باش يقول لي اونجيستري نقول ليه وي
رجعوا دابا لهادي، ها نشوف غندير اوفغيغ فورمولير تيعطيني عوض ما نمشي حتى لهنا ونسد صافي غنجي لهنا وغنبرك هاهي تسدات. واخا دابا اللي بغيت نديرو هو هذا، غنموديفيو هادي، غنزيدو بوطون اخرى نسميوها مود كرياسيون، نزيدو بوطون اخرى ونديرو فيرمي لابليكاسيون غير باش يبان لكم الفرق بيناتهم. نجي لابليكاسيون وندير كيتي لابليكاسيون سويفون، معنيناش حنايا بهادو كذا فيرمي. واخا دابا غنفتح هادي، نديرو مود كرياسيون نبرك على هادي، هانت مفتوحين جوج ياك. الا رجعت لهادي ودرت فيرمي كيتي لابليكاسيون وي شوف مشى لاكسيس كامل، سديت لابليكاسيون كامله. متفقين شتي الفرق؟ دونك فيرمي الفورمولير تسد ليا داك الفورمولير، بينما فيرمي لابليكاسيون راه تسد ليا لابليكاسيون ديالي اللي اصلا لابليكاسيون كاينه وسط لاكسيس دونك تيسد ليا لاكسيس. واخا دونك كتحاولوا ما امكن تعاودوا هاد التي بي وتعاودوا تتقادوا على شي حاجه وتخدموا الموني، اولا ها هو عندكم بلاتي نشوف واحد ابليكاسيون اخرى ما عرفتش بانت ليا. لا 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 لا, لا. كاينه واحد الابليكاسيون فين هي ماليناش باقا لتحت تدير لي زيطا عادي تلقاوها، تنديروا لي زيطا وغنلقاو ابليكاسيون ها هي بحال هادي. واخا ماليناش. المهم نتوما غتحاولوا ما امكن تعاودوا هذا وترينيو لي بوطون، راه كاين بزاف لي زوبسيون عندكم لي بوطون، حطوا بوطون وديروا كريو بزاف لي فورمولير وديروا لي ليان بيناتهم وكذا ترينيو لهم. واخا يلا بون كوراج حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.